مساكم الله بالخير. تسمعوني؟ كل شي زين؟ خير. تسمعوني؟ كل شي زين؟ قبل ما استن بالحكي بس بتأكد ان الصوت زين ومضبوط. ها سمية اوكي تمام. اوكي سمية ماسكة معاي كل السوشيال ميديا فما شاء الله عليها، ما اطلع لايف الا صايدتني. المهم صار لي كم يوم افكر بالموضوع شلون اتكلم فيه، وهل المفروض اتكلم فيه ولا مو المفروض اتكلم فيه، و شلون ادخل. يعني احب هالمواضيع يكون Q&A، ما يكون انا قاعده اتكلم بس، عشان ما يكون شكلي قاعده اتفلسف. بس احس عندي وايد معلومات متحسفه اني اخليها حق روحي، متحسفه اني ما اطلعها برا، واللي مثلي يستفيدون في هذا القطاع. واي احد ناوي يدش هالقطاع خلي اساعده انه يقص شوط الموضوع. وراح ان شاء الله احفظ البث، وان شاء الله ما اطول وايد بالكلام عشان الاي جي تي في ما يصير وايد طويل. وراح افتح باب الاسئله، بس الله يخليكم نبي اسئله تخص الموضوع، ما يكون عن شنو لون السجاده اللي احطها في غرفه لونها اخضر. اوكي، فبتكلم عن العمل في قطاع التصميم. قطاع التصميم هو قطاع خدمه، نقدم سيرفيس. وبالبداية لما اشتغلت في 2004 حسيت ان التصميم لازم يكون فقط تصميم. لما انا اكون متخرجة من بشهادة بكالوريوس بالتصميم الداخلي، فمعناته لازم اصير مصممة داخلية. وشنو يعني تصميم داخلي؟ يعني اصمم وارسم واحدد وافرش واخلق مساحات وادرس مساحات واسوي كذي، وبعدين انفذ اذا كنت حابة يكون عندي شركة مقاولات. فترى ما قاعد اقرا الكومنتس اللي تحت، فبنخلي بس الكيو ان اي. هاي انتي الفت. انزين. فعبالي كذي، وانا كنت من الناس اللي وايد كنت عنيدة، وايد كان عندي كبرياء انه شلون اسوي شيء ثاني غير التصميم الداخلي، ما يصير. يعني وايد كان عندي عزة نفس ما تسمح لي اني اغير هذا القطاع واني اتجاه ثاني. اعوذ بالله، شلون انا قاعد بحاول شلون اني اخليكم اياه. ما كتبت نوت ولا كتبت شيء لانه ابي يطلع طبيعي. 2004 بلشت 6/7/7. اللي يتابعني من زمان واللي حضر مقابلتي مع ابو نبيل وحضر وايد مقابلات يدري ب 2007 شنو صار فينا. صار فينا الازمه الاقتصاديه، وكنا احنا نقدم خدمه يعني luxury service، يعني مو شيء necessity، مو شيء ضروري، مو اكل مو شرب مو لبس. نقدم خدمه تصميم، فاكيد اول شيء الواحد يفكر يوقفه هو اي شيء له علاقه بالتصميم. وهذا فعلا اللي صار حتى انا معاي. قبل كورونا كنت ابي اسوي غرفه فوز، وخلاص خلصنا التصميم ولقيت المقاول اللي راح اشتغل معاه، لان نجاريني مو فاضيين، فقررت اني انا اشتغل مع شركه من برا. ودورت وبحثت ولقيت وخلاص بوقع. خلاص اعتقد حتى العقد توقع، بس باقي اني اطلع الشيك. كانت تصير كورونا، كان اقول حق ميرنا عندي الهيد اوف ديزاين، قلت له ميرنا وقف الموضوع، اخر همي الحين اني اصرف فلوس على تصميم، لانه موضوع مخيف، ما نعرف المستقبل. فهذا اللي حصل معانا في 2007. مشاريعنا كلها وقفت، كل عملائنا قالوا لنا ستوب، ما نبي نكمل، ونبي فريز لمتى ما ندري. ذاك الوقت ما كان عندي إلا التصميم الداخلي والتنفيذ فقط. فتخيلوا كأن حنفية شغالة وأحد سكرها، وعندي مصاريف للستار، عندي
معاشات، عندي اجارات، عندي رننج كوستس، عندي مقاولين موقع معاهم عقود، ملتزمة في بنود دفع. يعني كانت مهزلة والله، يعني كانت مهزلة. فتعلمت ان اول شيء اصغر فريقي، وما احط الا اللي يشتغل مالتي تاسك، الا الشخص اللي يقدر يتأقلم ويسوي اكثر من شيء، واللي يشتغل 300%، مو 70%، مو 100%، يشتغل 300% عشان اقدر اقل الفريق. الحمد لله انا ما اضطريت امشي، لكن سويت وايد اشياء، وتقدرون تشوفون شنو سويت في مقابلتي مع ابو نبيل على قناة رختر. بس المهم اني ما مشيت، ناس مشت من نفسه وصغر الفريق، وظل عندي عصارة. تعرفون لما تعصرون البرتقالة اخر شيء يبقى منها، بقى منه الناس الوفيين اللي يؤمنون فيني، اللي يعني ما شلون اشرح. المهم فهمتوا صح؟ كل شيء بلش يتعدل 2009 2008. اهلا، رجعت نعتذر عن الخلل الفني، وبعدين يعني احمد وكان يبي شويه اتنشن، فعطيناه شويه اتنشن، الحين راح ندبوه وفضيت لكم شوي. انزين، انا تكلمت في بارت اولاني ما راح اعيده، سيفته وراح انزله مع تكمله هذا، فاللي ما كان مستوعب او راح تستوعبون ايش راح اقول، بس ان شاء الله على الاي جي تي في راح احطه كامل. فندخل الموضوع على طول، راح نتكلم عن العمل في هذا القطاع اللي انا اعتقد انه قطاع صعب ان الواحد to survive فيه. يعني ما نقدر، وايد صعب ان الانسان يستمر فيه، خاصة في ظروف اقتصادية متغيرة، ظروف اقتصادية محتاجة احد يتشكل معها. واحس اني وايد قريبة على الكاميرا. المهم، ف في 2007 صار عندنا المشكلة الاقتصادية اللي صارت، وما راح أدخل في تفاصيلها لأن أوريدي تكلمت فيها بتعمق، واللي حاب يفهم أكثر شو اللي صار وشلون تعايشت مع الظرف الاقتصادي اللي حصل في قطاعنا، يقدر يروح لقناة أبو نبيل رختر ويشوف المقابلة هناك. عبارة عن جزئين، المقابلة وايد حلوة. أنا شخصيا من كثر ما أحب هذه المقابلة حاطتها باللينك مالي، أعتقد الحين موجودة، أو تقدرون تلاقونها حتى باليوتيوب شانل مالتي، حاطت لها رابط مع قناة أبو نبيل. فأنا ما راح أقرأ الكومنتس، بس بخليهم، وتقدرون تسألون أي سؤال يخص الموضوع اللي راح أتكلم عنه في خانة الأسئلة عشان أقدر أشوفها بعدين على الأخير. فنترك موضوع 2007 بتفاصيله. شنو تعلمت درس من 2007 وفي كورونا علمني إنه فعلا أنا تعلمت الدرس، وفعلا أنا قدرت إني شنو الكلمة الصح، قدرت إني أتعلم منه وأطبقه على حياتي العملية. تعلمت في 2007 إن ما يصير أحد يعتمد على مصدر دخل واحد. في 2007 وما قبل 2007 كنت معتمدة على دخل واحد، هو دخل من قطاع التصميم، سواء في تصميم مشاريع سكنية أو تجارية وتنفيذ هذه المشاريع. مع أي أزمة اقتصادية تحصل، هذه أول الأشياء الناس توقفها، ما تكملها، لأن ما شيء أساسي، مو شيء ضروري. الأكل، اللبس، الحياة، البيت، احتياجات البيت الأساسية في هذا الوقت، سواء كان في 2007 أو الحين، وهو الشيء المهم. أوكي، كان صوت لي خالي مبينه. أعوذ بالله. فتعلمت إنه ما يصير الواحد يعتمد على مصدر دخل واحد، ولازم الواحد يتنوع من مصادر دخله، ويتنوع vertically. يعني أوكي، أنا عندي تخصص، ما يعني أروح أفتح لي مطعم، ما يمنع، لكن حلو إذا أنا قادرة أتشعب في قطاعي
هو أقوى طبعا. يعني لما أنا اليوم فرح بعد هذا المجال كله أي أنزل شغلة لها علاقة بالتصميم أو أفتح مطعم، أي هو راح يكون فيه credibility أكثر، أو الناس راح تثق فيه أكثر من غير ما، يعني الناس اللي واثقة فيني وتتابعني وواثقة بأعمالي أكيد توجهها حق شيء اللي له علاقة بالتصميم راح يكون وايد أسهل تسويقيا من إني أي أوجههم على مطعم فاتحته أو مصبغة فاتحتها. فأكيد لازم نفكر شلون إحنا نتشعب في تخصصنا. أول ما بلشت أكون موجودة في مواقع التواصل الاجتماعي والإنستغرام وغيرها، كانت دائما تجيني أسئلة وتطرقت لها وايد وسلطت الضوء عليها، إن فرح هل في مستقبل للتصميم الداخلي؟ أنا ودي أدش تصميم داخلي، أمي وأبوي مو راضين أدش تصميم داخلي، أنا ودي أدش بس خايفة ما ألاقي مستقبل. كنت دائما أقول شهادتي في هذا السؤال أو شهادتي في هذا الجواب مجروحة، إذا لا معنى اللي قاعد أقوله، لأن أنا أكبر دليل إن قدرت أسوي شيء من هذا التخصص إذا بعض الناس كانت تعتقد إن هذا التخصص ما له مستقبل. وكنت دائما أضرب مثل في طبيب، ممكن طبيبين يتخرجون من نفس الجامعة، ممكن بنفس المعدل، دارسين مع نفس الدكاترة وغيره ونفس السنة، وبعدين واحد عقب 20 سنة نلاقيه بروفيسور، متخصص، أخصائي، أعلن شيء وعنده عيادة، وواحد للحين طبيب عادي في مستشفى كانت حكومي أو خاص. يعني ما طور من نفسه، ما راح وزاد وتخصص زيادة. فأنت أو أنتي اللي تقررون في مستقبل لتخصصكم أو لا. في وايد ناس ما عندهم شهادة وسووا مستقبل، ما عندهم شهادة سووا مستقبل. تقدرون تسوون مستقبل من السوشيال ميديا نفسها، تقدرون تسوون مستقبل، تقدرون تسوون مستقبل من تواجدكم أونلاين، تقدرون تسوون مستقبل من فرصة تشوفونها قدامكم. فما له علاقة بالتخصص أبدا، هو شلون أنتوا تشوفون الفرص اللي قدامكم وشلون أنتوا تقدرون تطورون من نفسكم. فنرجع حق موضوع 2007 وش اللي حصل في كورونا اللي حسسني إني أنا فعلا سويت شيء صح وفعلا تعلمت درس، إن هي تنوع مصادر الدخل. كنت أسوي تصميم داخلي مقاولات، بعدين دخلت المنتجات اللي أصنعها عندي بالكويت بمصانعي في تصميمي. طبعا لأن تصميمي ولأن في مصانعي فعندي حد معين للإنتاج بسبب عوامل وايد، ارتفاع الأجار الأرض، يعني هاي ممكن نتكلم فيها بتفاصيل وايد، بس عندي حد معين للإنتاج ماني قادرة أطلع عنه بالريسورسز اللي عندي. بعد Pieces by فرح اللي هي المنتجات اللي أهم منتج فيهم هو منتج مبخر الشعر ومبخر الآمن، بلشت أدخل بالدورات. كنت أقدم دورات أوفلاين بالحضور، قدمت أوكي زين لأنه طلع لي لو كونكشن. بلشت أقدم دورات أوفلاين، ما كنت أفكر في دورات أونلاين كلش. تمام، أقول لي pause الفيديو بس سوي لي كذي إذا تمام. كذي أوكي. فقدمت دورات بالكويت ولفيت الخليج كلها ما عدا عمان أسميهم المتابعين الصامتين. تحية لكل عماني قاعد يتابعني، وإن شاء الله قريبا في تعاون صغير بيني وبينهم، وإن شاء الله راح نتكلم عنه بعدين. فصار عندي دورات الأوفلاين، وبعد الدورات شو سويت بعد الدورات؟ دخلت بمواقع التواصل الاجتماعي، سويت لي قناة يوتيوب قمت أحط فيها وايد فيديوهات تعليمية تثقيفية. دخلت في تقديم برنامج تلفزيوني متخصص بالتصميم الداخلي اسمه تصاميم، هم موجود على قناتي باليوتيوب. بعدين الله يسلمكم دخلت بإدارة المعارض، سويت معرض اسمه مرزام، أكبر وأشمل معرض تصميم داخلي بالكويت، يشمل كل أهم القطاعات المتنوعة في التصميم الداخلي، من مصممين، استشاريين،
مقاولين، أثاث، تشطيبات وغيرها. سويناه لمدة 2 وإن شاء الله قريب بعد ما تعدي كورونا أكيد راح يرجع مرة ثانية ويرجع أقوى، وكل شيء سويناه إن شاء الله راح يرجع أقوى. وبعدين دخلت في خط إنتاج جديد أو خط منتجات جديدة اللي هي فرح هوم، اللي ما أصنعها أنا بالكويت، أجيبها من برا. عطورات خاصة للبيوت، الرش، من خلطتي، يعني أنا سويت الخلطة ولكن تتسوى في فرنسا وتتعبى بفرنسا فتيجي في كميات كبيرة. قطع اكسسوارات منزلية من جميع أنحاء العالم، وايت براند، يعني وايت ليبلد عليها اسم فرح هوم. يعني حاولت إني لما أسوي شيء دائما أحب أسويه كامل، لما أسوي شيء دائما ما أحب أسويه كأنه شغل صغير. صح نحط وايد وقت، يعني فرح هوم قعدت 1 سنة وشيء أدرس فيها، العطورات 1 سنة وشيء، بيس باي فرح 3-4 سنين. فلما صارت كورونا فتخيلوا أن أنا عندي أكثر من سلة تصميم داخلي، سلة المنتجات اللي إحنا ننفذها بالكويت، سلة المنتجات اللي إحنا نجيبها من برا، عندي مرزام، عندي السوشيال ميديا واليوتيوب والدورات اللي الحمد لله من 2018 أعتقد، من 2018 آخرها قدمت دورات أونلاين عن طريق تطبيق دورات.com. فشنو صار في أزمة كورونا؟ أزمة كورونا أعتبر أن فيها مراحل. المرحلة الأولى اللي كانت في شيء كنا الناس خايفة، في هذه المرحلة ركزنا على أشياء اللي تدعم أزمة كورونا. أنا بعد already عندنا من تقريبا أقل، يعني من أول سنة عندي شركة متخصصة بالتعقيم. يعني هذه شركة قديمة من 2013 موجودة بالخليج، هي خدنا وكالة موجودة بالإمارات والسعودية اسمها The Healthy Home، ومن 2013 هو تخصصهم التعقيم والتنظيف العميق. يعني يعقمون أثاث، يعقمون البيت، يعقمون الأسطح، ينظفون التكييف ويعقمونه. فما كان مو شيء طلع فجأة بكورونا إن إحنا نعقم مثل وايد شركات طلعت مثل فقع. فبداية كورونا ركزنا على هذه الشركة لأن هذه كان لها احتياج. وبعدين صار اللوك داون الكامل، طبعا ماكو حد كان يقدر يطلع، فبلشنا نركز على دورات أونلاين، لأن الكل قاعد بالبيت. فقمت أركز تسويقيا، فأتكلم عن تسويقيا. الحين أنا عندي أكثر من سلة، الشانل التسويق هذا من وين أحط طاقة التيم اللي عندي، تيم التسويق، وشون أنا أوجههم في كل مرحلة مختلفة بالأزمة. أول مرحلة كانت لشركة التعقيم، ثاني مرحلة كانت للدورات، ثالث مرحلة كانت للمنتجات. والحلو إن الصح إحنا عندي شيئين من الإنتاج، عندي منتجات صناعة كويتية وعندي منتجات جايبتها من برا بستوكات كبيرة. لأن صار في حظر كامل فأكيد ما أقدر أصنع، مصنعي مسكر، عمالي ما يقدرون يطلعون. فركزنا على المنتجات اللي عندي منها ستوك. فهني فهمت، رغم اني انا قاعد اسوي هذا الكونسبت، فهمت كونسبت تنوع مصادر الدخل. وقت ما الدنيا زينة وحلوة والناس مرتاحة نفسيا وحاسة بأمان، راح تشتغل تصميم مقاولات. وقت ما الناس قاعدة بالبيت محبوسة، راح يصير عندها أونلاين، تدرس أونلاين. وقت ما الناس محبوسة بس تقدر تشتري، فعندي منتجات يا أنتجها هني يا أنتجها برا. وأحاول دائما بين فترة وفترة أني أستثمر في قطاعات هم مختلفة تحت أمبريلا التصميم. يعني استثمرنا في فرانشايز بناها اسمها The Healthy Home، شركة المتخصصة في تعقيم وتنظيف ديب كلينينج لخلق بيئة نقية. وآخر الفنتشرز ملوتي ممكن أقول كان استحواذ على شركة تطبيق ماي أثاث. تطبيق ماي أثاث هو تطبيق متخصص في كل ما يخص البيت وتجميل البيت من داخل، من قفشة وسكينة لإلكترونيات لأثاث إكسسوارات وغيره، أونلاين. هني أقدر أن أتشعب وأدخل إلى الخليج كله. واللي بوصله لكم عقب هذا الكلام كله، إذا للحين ما قدرتوا تستوعبون شنو أبي أوصله، إنه لازم نفكر في أكثر من مصدر دخل. لازم شلون أنا دائما أتأقلم. الحمد لله
شركتنا وفريقي قدرنا نتشكل على حسب الأزمة. الفريق صغير، فريقي مو كبير ترى، وايد صغير، ولكن أدابتيف. يلا اليوم هالأسبوع بنركز هني، الأسبوع الجاي بنركز هني. فإذا أي أحد قاعد يتابعني عنده شركة تصميم أو في هذا القطاع، لازم يبلش يفكر جديا شلون ينوع مصادر الدخل عنده وشلون يقدر يستفيد. يعني احنا قدرنا الحمد لله نستفيد واحنا قاعدين بالبيت ساكن علينا الباب وما احنا قاعدين نطلع. وهم هذا شيء وايد مهم ان احنا نفكر للمستقبل، شلون انا اقدر اطلع مصاريف شركتي، لان اوكي ادري الاوضاع مو زينه وادري الظروف مو زينه، وفي بعض يقولون هذا مو وقت الواحد يسوق له، لكن اذا انا ما سوقت وما قدرت ادخل فلوس للشركه، فعندي فوق 40 أسرة راح يموتون جوع، فوق 40 أسرة ما راح يكون لهم مصدر دخل. فكان أوكي، ما أقول لكم إن الواحد، وهم غلط الواحد يعيش شهر بشهر، أنا مو عايشة شهر بشهر، لكن لازم نعوض. يعني مو معقول أنا أستسلم وأحط ريل على ريل وأقول خلاص وهالست أشهر الجايين أدفع من اللي مسيفته بالشركة، وعقب 6 أشهر أرجع ما عندي حتى فلوس أبتدي أسوق من أول وجديد. فلازم يكون هذا الشيء موجود. وعاد الفورمولا هذه أو الإكويشن هذه طبقوها على كل القطاعات. وبس، وسلامتكم. راح نفتح باب الأسئلة في 13 سؤال. نشوف شنو المفروض أتوقع في المجال وكيف أبدأ أشتغل بعد التخرج. أوكي، شو المفروض أتوقع في المجال؟ دائما أنا أنصح أن الواحد يشتغل من أقل وظيفة في هذا القطاع. يعني لا نقول أنا تخرجت بكالوريوس تصميم داخلي لازم أصير سينيور ديزاينر من أول ما أتخرج، لا، بابتدوا رسموا، دشوا غرف المعاينات، نظفوها، رتبوها، نزلوا السوق، أشرفوا، كونوا أسيستنتس. هذا كله يعطيكم خبرة يعني تكتسبون خبرة تقدرون تستعينون فيها وتكون سند لكم لما تكونون سينيور ديزاينرز أو لما تديرون شغلكم. عشان كذي أنا قاطعة اللايف من زمان. فعرفتوا هذه الموضوع. فنقبل أي وظيفة ونبدي ونلاقي ونشوف نفسنا فيه. بالإضافة إذا واحد توه متخرج للحين قاعد يكتشف نفسه، هل أنا أحب البيوت ولا أحب أصمم مطاعم ولا أحب أصمم صالونات وأشياء تجارية مختلفة، أو أبي أكون مشرف مقاولات. هذه كل الأشياء ممكن الواحد يصيرها. يعني أنا دخلت بالمقاولات، دخلت بالتصميم، دخلت بتصميم المنتجات، دخلت باختيار منتجات ويبتها، درست ودربت وطلعت بالتلفزيون وسويت لي قناة يوتيوب سوشيال ميديا أكاونت، أقدر عن طريقة أوصل لجمهور اللي هو جمهوري بكل هذه القطاعات اللي موجودة. فما لا أحد يستهين بالسوشيال ميديا. اليوم من وأنا قاعد بالبيت بس بالسوشيال ميديا قدرت أسوق دورة الأونلاين وأخلي عدد كبير لا يستهان فيه يدش دورتي ويسجل. سوينا خصم عجيب كان 75%، ما أعتقد هذا راح يتكرر مرة ثانية. فحبيت أفيد الناس اللي قاعدين موجودين، ونفس الوقت إحنا نقدر يكون عندنا مصدر دخل أدفع فيه معاشات على الأقل شهرين قدام. سؤال ثاني، أسناني فينير؟ لا، أسناني مو فينير، أسناني تقويم 8 سنين. دور سؤال يعني يفيد الكل. هل التصميم راح يختلف بعد كورونا؟ هو احنا حاليا فتحنا خدمة الاستشارات اونلاين. هذه كنت وايد مستثقلتها قبل، وايد مستثقلتها، ووايد ناس كان يبون وماني عارفة شلون اسويها،
كورونا قصرتنا أن نكتشف برامج وايد، قدرت عن طريقها أوصل العالم كله بالاستشارات. اليوم كل يوم أقابل ناس لنيوزيلندا وصلنا ياخذون استشارات معاي. فأكيد التصميم هم ممكن يختلف، نوع التصميم راح يختلف. أنا شخصيا ما أعتقد راح أستقبل أي زبون في مكتبي قبل شهر 9، خوفا على الزبون وخوفا على فريقي بعد. فلازم نلاقي طريقة أن احنا وأدابت للموضوع. هل ممكن شخص يصبح مهندس معماري ومهندس ديكور في نفس الوقت؟ إذا دخلتوا على قناتي باليوتيوب بس بحثوا عن اسمي راح تلاقون بلاي ليست اسمها مقابلات مع فرح أو مقابلات فرح، نسيت. هالسؤال سألته أكثر من معماري، لأن أغلب المعماريين اللي أنا اخترت أني أقابلهم كانوا معماريين لهم إيد ولهم خبرة في التصميم الداخلي، يعني سووا مشاريع لها علاقة بالتصميم الداخلي. فسألتهم هالسؤال، فممكن تشوفون الجواب منهم أحسن من أنا أنقله بطريقة خاطئة، ولكن موجزا نعم. في سؤال، شنو المادة اللي لازم أشد حيلي فيها عشان أدخل مجال التصميم؟ ما أدري، ولكن في سؤال أهم ودي أحد يسألني إياه، شنو المواد اللي لازم أركز فيها بالجامعة حق حياتي العملية؟ أنا عندي مادتين ما أدري شلون نجحت فيهم، لأن ما أتذكر فيهم أي شيء، مشوا مثل مرور الكرام، ولو أرجع بالزمن أركز فيهم أكثر. اسمهم ديزاين مانجمنت وبروجكت مانجمنت. هذيلا وايد مهمين، لأن هذيلا اضطريت إني أتعلمهم بالترايل اند ايرور بعد التخرج. لما جيت أشتغل ركزت وايد على التصميم والرسم وكذي، صح مهم، استوديوز مهمة، كل شيء مهم، ولكن نستهين بالمواد اللي ما لها علاقة بالتصميم. مادتين حتى درسوا نفس المدرس كلود بروبي اسمه، بروجكت مانجمنت وديزاين مانجمنت. اصلا ابي اتذكر شنو كان عن شنو درسنا، ما اذكر كلش، ما اتذكر، حسافه. شوف بعد اسئله، ان شاء الله وايد اسئله ماني قادره الحق عليهم. شنو اوكي، متى هو الوقت المناسب تحول من العمل العادي للعمل الحساب الشخصي؟ قصدهم يمكن مثلا اشتغل عند احد وتحول لفريلانسر. ترى إدارة العمل الحر أو الفريلانسر وايد صعبة. أنا شخصيا من خبرة تركوني وايد ناس كانوا يشتغلون عندي، كانوا صراحة كان راح يكون لهم مستقبل وايد كبير عندي بالمكتب. شطار، خبرتهم قوية، إدارتهم قوية، وقالوا، وما ألومهم، كل واحد يحب إنه يشوف مستقبله. قالوا إن إحنا نبي ندخل بالقطاع الخاص، نبي نأسس شركاتنا بروحنا ونبي نشتغل. 90% منهم ما قدروا يكملون، مو لأنهم مو شطار، لأن السوق صعب، السوق وايد صعب. السوق ما يحتاج واحد مصمم فقط، السوق محتاج واحد مصمم إداري، يقدر يتخذ قرار، حازم في قراراته، يعرف يدير أزمات، عنده سيولة، يقدر إذا اضطر إنه يرد يضخ. فمحتاجة أشياء، عوامل وايد عشان كيكة تكتمل، عشان أنا أقدر أسس شركة وأعيش عليها وتدخلني مدخول مريح مستمر مهم. يعني أنا عندي مدخول قليل لا مستمر أحسن من مدخول واحد كبير مرة بالسنة. أنا قاعد أشوف ناس قاعد تضحك، بس أنا ماني فاهمة إيش السالفة، ما أدري قاعد أقول شيء يضحك ولا في أحد قاعد يكتب شيء يضحك. شنو اسم التخصص اللي دخلته؟ تخصصي شهادتي مكتوب عليها Bachelor of Interior Design، بكالوريوس بالتصميم الداخلي. ترى إذا دخلتوا قناتي باليوتيوب أغلب الكلام اللي قلته أوريدي ذاكرته هناك. تكلمت عن أهم الصفات المفروض تكون موجودة على التصميم الداخلي، شلون تدري إذا أنت مفروض تكون مصمم داخلي ولا لا، شلون تضمن مستقبلك بالتصميم الداخلي، شنو الفرق بين المصمم الداخلي الانتيريور ديكوريتور والانتيريور ديزاينر. وايد، ترى عندي فوق 350 فيديو بالقناة، أتمنى كلكم الحين تدشون هناك، بس بحثوا فرح الحميضي راح تلاقونها، دشوا، سووا لايك، سووا سبسكرايب،
لأن كل ما زادت اللايكس عندي، كل ما زادت السبسكرايب وسويتوا كومنتس، أدري أنتوا شنو اللي قاعد تحبون، فأقدر أنا أقدم فيديوهات حسب التفاعل اللي موجود بالفيديوهات هذه. شلون أسعر مشاريعي؟ لا، هذا سؤال يطول في الحديث فيه، يعني إن شاء الله نتكلم فيه في لايف، مو لايف، أعتقد لازم نتكلم فيه في فيديو. فرح أنت ضعيفة بمجال التصميم. شكرا. أنا أصلا وايد صار التصميم عندي 10%، لأن عندي بيزا باي فرح، عندي فرح هوم، عندي دورات، عندي سوشيال ميديا، عندي برنامج التصاميم، عندي مرزام، عندي هيلثي هوم، عندي ماي أثاث، عندي دليل فرح، فما أقدر أعطي 100% للتصميم. لكن لما أعطيت 100% للتصميم كان أوكي. شنو بعد أسئلة؟ أوكي، خلص كذي. في بعد شيء تبون تسألوني إياه؟ أهم نصيحة لكورنر القهوة أنا أوريدي حاطة فيديو عن كورنر القهوة، تقدرون تشوفونه. تفرع المشروع يكون مدروس بالبداية؟ هني سؤال وايد حلو. تفرع المشروع يكون مدروس بالبداية ولا بعد ما شفت الإقبال والربح؟ لا، هو مو بعد ما شفت الإقبال والربح، لا، ما له شغل. أنا أشوف شنو في طلب. لازم دائما عيوننا مفتوحة، لازم دائما نقدر نشوف وين الفرص اللي موجودة وشون ننتهزها، وشنو اللي ناقص بالسوق، شنو الفراغ اللي موجود بالسوق نعبيه. نهلة، ما جاوبتي سؤالي وأنا أقدم متابعينك، والله ما شفت سؤالك. حطيتي سؤالك بالأسئلة تحت، نشوف أسئلتك. نهلة، وينك يا نهلة؟ ماكو نهلة سؤال منك. ماكو، ما فيش. اوكي. شلون ممكن اعرف فراغ بالسوق؟ ما ادري، هذا ما اقدر اعلمه، هذه تكون احساس، انتويشن، ما ادري. يعني انا لما صارت الازمه الاقتصاديه هذه، بلشت اشوف الناس قامت تخفف من تصميم الداخلي، وقمت أشوف بقطاعات مختلفة الناس قام يسوونها do it yourself. يعني في قطاع خلينا نتكلم عن الفاشن، هبة الدراريع بالكويت، كنت أشوف الناس يروحون بالسوق يشترون قماشهم ويسوون درااريعهم. كنت أشوف الناس قام تطلع ابليكيشنز تأجرون أثاث وتأجرون ورد وتبيعون ورد وما شنو، والناس قامت تسوي الإيفنتس مالوتها. فقمت أستوعب إن الناس يمكن تبي تسوي بيوتها بروحها، ما تبي تي حق مصمم داخلي، ما تبي تصرف فلوسها عن مصمم داخلي. ودائما أقول العميل نوعين: عميل ما عنده الإمكانية المادية فعمره ما راح يكون العميل مالي، وعميل عنده الإمكانية المادية وحتى لو درس تصميم داخلي أو حتى لو أنا درست تصميم داخلي راح يدور على مصمم، ولما يدور على المصمم بعد ما ياخذ دورة من دوراتي راح يروح ويصير عميل سهل، عميل فاهم، عميل مثقف، وعميل عارف شنو يبي وعارف شلون يوصل المعلومة للمصمم وشلون يستقبل المعلومات من المصمم. في كل الحالات احنا ربحانين.